السلام عليكم البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير على خير. نتوما كتشاهدوا الفيديو ديال هاد النهار، فيديو جديد البنات. غنشارك معكم الافطار ديالي وغنشارك معكم واحد المقوده اللي كتجي خطيرة. كنتمنى الفيديو ديالكم، ما تنسوش من like. اول حاجة البنات غادي نبدا معكم بالبطاطا اللي سلقت بطبيعة الحال. ضروري تسلقوها هكا بقشور ديالها، تخليوها صحيحه ما تقطعوهاش. ضروري البنات. سلقت البطاطا ديالي، غندير بها واحد المعقوده، الصراحة كتجي زوينة بزاف في الفرن بلا ما تضيعوا الزيت ما والو. هنا كما شفتوا سلقت بطاطا، كنحاول نمعسها هكا مزيان بواحد معلقه ولا شوكه ولا اي حاجة. وهنا غادي نزيد لها هكا شوية ديال التوابل. غادي نزيد لها هنايا تقريبا واحد شوية ديال الابزار، غير شوية راس معلقه ديال الابزار. صراحة المعقوده جربوها كتجي زوينة بزاف في الفرن وصحية بطبيعة الحال، كتبقى صحية على انها تقلى في الزيت. كندير هنايا شوية ديال الشاونيه، وغادي ندير هنايا الكمون. بطبيعة الحال الكمون ديروا تقريبا واحد المعلقة ديال الكمون، حيت هاد المعلقة هاد المعقوده كتبغي الكمون. قلت لكم البنات في الاول معسها بفرشيطه ولا شوكه، زعما هذا الفرشيطه ولا معلقه ولا ديك اللي كتكون كتمعسو بها البطاطا ديال البطاطا هذيك. ايوا لا اله الا الله. مع دابا هاد الخضر رمضان ديال العيا. زدت هنا الملحة وزدت هنا شوية القزبر والمعدنوس، زدت شوية ديال الزيت، ما تكثروش غير واحد شوية الزيت صافي. وتقريبا غادي نخلط هاد المكونات كاملين البنات كلهم غادي يتخلطوا. وديروا البنات هنايا ديروا واحد تقريبا واحد المعلقة ديال النشا، هي معلقه ديال النشا صافي. القوده ديالي بعد ما خلطتها مزيان هي حطيتها في الجنب وخليتها هكا ترتاح. وغادي ندوز هنايا غادي نعجن معكم واحد الملوي اللي كيجي زوين معمر، كيجي في الفرن. قبل ما نعجن معكم العجينة قلت نحيد عليها بطاطا في مرة، ما نبقاش هكا صافي، نحيد عليها كل حاجة نحيدها في دقه واحدة. درت هنايا البنات هكا واحد البلاطو، كنشد هكا معقوده وكنعمرها هكا بالفرماج، غير فرماج مربع ديال درهم، كنقطعو هكا على 4 ولا على 5، وكنهز هكا واحد شوية وكنديرها في وسط بطاطا وكنروليها، وكنستعين هكا بالزيت ضروري باش ما تلصقلكمش بطاطا في اليد صافي البنات. وغنخليها ترتاح. وزدت هنايا درت هنا تقريبا واحد القرعة حمراء، سمحوا لي البنات قرعه خضراء، خيزو والبصله هادي هادشي. ودرت هنايا فاش طابت واحد الحك ديال الطون ديال المطيشه صافي. هذه هي التعميره باش غنعمر العجينة ديالي. ودرت البنات هنايا تقريبا واحد جوج زلايف كبار ديال فوس الحرش وزلاف ونص ديال الفينو، شوية ديال الملحة، شوية ديال الزيت، شوية ديال الخميره، واحد المعلقة ديال النيدو ومعلقة ديال السنيده صافي. تما العجينة ديالي عجنتها خليتها كترتاح. وزدت هنايا كندير المعقوده ديالي هكا في البيض وكندوزها. كان عندي هنا واحد الباكيط ويبستو وطحنتو la chapelure صافي. كنستفها هكا في اللاطه ديالي كيف ما شفتوا، ونخليوها حتى ترتاح وعاد ندخلها ديك الساعة للفرن. راه كتجي زوينة بزاف البنات. زدت هنا البنات درت الملوي ديالي بعد ما عجنتو خليته يرتاح بطبيعة الحال، كبرتو على هذا الشكل هذا كوارات صغيرة. هذا غنخرج منه جوج ديال، غنخرج منه معمر ونخرج منه كواحد المسيمنات دايرين صافي. ضروري كنديروا البنات هنايا الزيت والزبده، كنحلها كالملويه وكندير في وسط منها الزبدة ونعاود نثنيها كتجي هكا مربعه. وهنا البنات بعد ما طابت الحشوه ديالي زدت عليها كشويه ديال الموتزاريلا. وغادي نشد دابا هكا نتوما البنات كنوريكم هاد الملويات غادي نديرهم هكا مسمنات، وهذوك المربعين الصغار هما اللي غادي نعمر. راه كيجيو بنات مقرمشين وكيجيو زوينين بزاف، ما كيجيوش كاع معجنين بحال تقولوا صوبتهم بورقات البسطيله صافي. غادي نشد هكا العجينة ديالي، ضروري هكا نطلقوها هكا بالزيت. سمحوا لي البنات زربت شوية الفيديو على حساب هكا باش ما يجيش طويل ويجي هكا ممل صافي. نبقى نطلق لها هكا العجينة ديالي. وغادي نشد هكا شوية ديال الحشوه غادي نديرها هكا من الفوق. راه كتجي زوينة هاد. هاد المعمرات كيجيو زوينين بزاف. وغادي نتني على هاد الشكل هذا البنات. صافي البنات، دابا الاخر ديال رمضان بدينا كنعياو. صافي كيف ما شفتوا على هاد الشكل هذا. وغادي نستفها هكا في اللاطه ديالي. شوفوا البنات كي كتجي مورقه البنات. وغادي نعاود نصاوب معكم هناك واحد الوحيدة اخرى. هذيك الزبدة البنات فاش كتقرصوا العجينة في الاول، هذيك الزبدة اللي كديروا في وسط منها صراحة كتجي فتية وكتجي كمقرمشه. شفتوا؟ صافي كما شفتوا انا كنعمر هكا العجينة ديالي وكنتني على هذا الشكل هذا. وصافي تنبقى كنستفها في البلاطو. صافي البنات غير نساليها، غندهن هكا بالبيض ونرشها اللي عندكم البنات، يا جنجلان يا ال pavot يا اللي كان عندكم البنات رشوا به. وصافي direct ندخلها للفرن، ما غنخليهاش كاع ترتاح. هنا المعقوده راها طابت، شوفوا كي كتجي البنات، والله العظيم يا البنات اللي كتجي غزاله، صدقوني جربوها وردوا عليا الخبر. هانتوما البنات شوفوا كتجي ناشفة، ما كتجيش هكا مزيته. احسن حاجة هي ما تقليوش في الزيت، نحاول هكا نقصوا القلي. وهنا دوك المسيمنات اللي درت دايرين صافي غادي نطلقهم حتى هما راه ارتاحوا مزيان، وغادي نردهم هكا يطيبوا البنات. صافي كنفيق هكا الصباح، كنجمع الدار، كنسيق، صافي كندخل دخله وحده للكوزينه، صافي تنبدا كنوجد الفطور. هنا حريره خلاص البنات، راني درت الحريره. وهنا البنات شوفوا هاد المعمرات كي كيجيو، راه كيجيو رائعين، كيجيو البنات مقرمشين. راه كنحيد الصوت الاصلي حيت هكا الدراري كيغوتو والزنقه وهذا كنركب الصوت. صافي البنات كانت هذه الطبيله ديالنا، الحريره بطبيعة الحال، العصير معقودة، واحد الفطائر كنت شاركتهم معكم كانوا بقاو ليا حتى هما، والمسمات ديالي والتمر، وطيبت هكا واحد الشويه ديال القهوة والزميطه. والحمد لله شكر لله، اللهم ديمها نعمه وحفظها لنا الزوال يا ربي. كنتمنى الفيديو ديال هذا النهار نال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش البنات من ال like وال partage فضلا وليس امرا. هنا يخطيكم البنات، ونخليكم مع فيديو اخر ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله هذا الفيديو غنعاود نحط لكم باذن الله، غنحط لكم الكاطو باذن الله، غادي نحيد نقاد هكا واحد شوية الكاطو ونشاركو معكم بطبيعة الحال. هذوك البليغات البنات راه تا ما صورتهم، غير ما ساليتش باش كنمونطيهم ونحطهم لكم. ومع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله.